سلام les abonnés تاعي، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يلقاكم كامل بخير ومهنيين يا رب العالمين. كيما راكم تشوفوا في les photos، جبت لكم يعني purée بطريقتي، ويعني les cuisses farcies بال fromage، ال fromage ذاك الطري. voilà، شوفوا هنايا كيفاه نواسو نحو la cuisse تاعنا، كيف نحو لها العظم. كاين بزاف اللي يحوسوا على هذه الطريقة وما يعرفوش. المهم الموس هو يكون قاطع، هو الصح. voilà، نحو العظمة الفوقانيه كما راكم تشوفوا، من بعد نحو ديك العظمة التحتانيه. العظمة الفوقانيه تنحى facilement، ماهيش واعره، mais العظمة التحتانيه كشغل حاكمه مع داك العصبه، لازم تواسوها، ولاصقه مع الجلده، لازم تسحفوها برك باه ما يتنحاش اللحم مع العظم. voilà، باه يتنحى غير العظم وحده. ان شاء الله نكون وصلت لكم الفكره. نسحفوه غير بشوي بشوي حتى يعني تتنحى. كنت مسرعة la vidéo، وكاين بزاف يعني اللي يحوسوا يعني كيفاه يواسوا ينحوا العظم. مالك عاودت واسيت la vidéo، ما سرحتوش. voilà، شوفوا هنا لازم تكرطوا داك اللحم هكذا كما راكم تشوفوا، يتنحى facilement. تقعد لنا غير ديك العصبه، نحوها غير بشوي باه ما يتقطعناش، تكون لاصقه مع اللحم والجلده. voilà، شوفوا ساحفوها غير باه ما تتقطعناش ديك الجلدة هكذا، باه كي نرولو la cuisse تاعنا تقعد هكذاك مسرحه شابه، ما تقعدش هكاك ملمبصه كيما نقولوا حنايا بالدارجة تاعنا. كيما على بالكم رمضان غير تاع تدابير، ونحوسوا غير الحاجة السهلة، واللي يحب التغماس ما عليه غير يديروا بالكغاتا. المهم انا مديت لكم الفكرة، وانتم يعني كيما تحبوا. voilà، شوفوا voilà هكذا. نزيد cuisse deuxième معاكم. قلت لكم العظمة الفوقانيه تتنحى facilement، mais الجهة التحتانيه لازم تساحفوها والموس يكون قاطع. وانتم كيما تحبوا تفارسوا الدجاج تاعكم فارسوه، يعني ماشي شرط ان اليوم درت الفرماج، وانتم كيما تحبوا. من الاحسن اللي عنده la moutarde يدير la moutarde، اللي ما عندوش la moutarde يدير كيما انا. انا ما كانش عندي la moutarde sans gluten، c'est pour ça درت غير التوابل والفرماج. انا الفرماج قبل ما ننسى نستعمل الفرماج تاع وليد. voilà، شوفوا كاين في ديك البلاصة الفارغة نحو شوية اللحم، ماشي نقطعوه يعني كيما راكم تشوفوا، يعني نواسوه غير هكذا. voilà كيما راكم تشوفوا، ونغطو ديك البلاصة. وين يكون شوية خشين نحلوه بالموس كيما نفتحو les steaks ولا les escalopes تاعنا ولا. من بعد نواسوهم بال marteau spécial تاع les steaks وتاع الدجاج، هذاك ال marteau اللي راكم تشوفوا فيه. اللي ما عندوش يواسي بالحلال حتى ترقوه كامل très très bien باه كي يترولا يعني يجينا مليح. انا شوية ملح وعندي توابل، هادو التوابل راني صنعتها معاكم، توابل تندوري، توابل هنديه، هادو التوابل كيما نقولوا spécial تاع الدجاج. تقدروا تشوفوا الوصفة يعني باه تحبوا ديروه ولا عادي، تبلوه très très bien. انا بيتو ليلة كاملة باه يمص لي كامل دوك les épices وديك البنه تاع الملح. وقلت لكم لا كانت la moutarde يجي احسن واحسن ب la moutarde. نواسو هكذا كما راكم تشوفوا. هنايا نديرو عقده، الصورة راهي واضحة يعني كيف راني ندير. واللي حب يستعمل ال filet هذاك الواجد ما عليه غير يشريه ويديرو. انا في الحقيقة ما jamais تلاقيت به هذاك ال filet الواجد، ما على باليش حتى وين ينتباع. دائما نستعمل الخيط. من بعد نعاودو نعقدو في نفس البلاصة. يديروه مع الصباح، توجدوه مع الصباح وتخلوه عشية تخدموه، يديروه في الليل من غداك تصيبوه واجد. المهم يريح باه يشرب لنا كامل دوك les épices ويجينا بنين. يعني كيما درنا الطريقة الاولى نديرو الطريقة الثانية، la cuisse deuxième. Voilà هكذا كيما وريت لكم، هذه واضحة. تحكموها très très bien، هي شوية تغمنكم بصح عادي كيما يقول لك، عادي في بلادي كلشي normal حنا عندنا. كاين بزاف يسقسوا على التوابل، ولا التوابل انا نشريهم حب ونطحنهم في الدار، ما نشريهمش يعني واجدين، لا لا ابدا. خاصة les malades cœliaques لازم تشروهم حب وتطحنوهم في الدار، ولا تشرو les épices sans gluten هم ينتباعوا واجدين. Voilà نخلوهم نوسوهم، نغطوهم papier alimentaire ونخلوهم ليلة كاملة. هنا من الفوق ديروا لهم شوية ملح باه ما يجوكمش صامطين. قلت لكم اللي عنده la moutarde من الاحسن la moutarde ديروها مع les épices وتواسو بها، تدهنوا بها très très bien. كي تكونوا تثقبوا فيهم لازم غير بشوي. Voilà هنا غطيتهم papier alimentaire، نخليتهم ليلة كاملة. دركا بعد ما باتوا لي ليلة كاملة واش نديرو؟ نحوهم نروحو قباله نديروهم، نديرو في المقله شوية زيت ومارغرين. هنايا نديرو شوية، درت اني دايرة شوية زيت في المقله، نضيف لها غير شوية مارغرين هكذا، ومن بعد ندير حبيبات ثوم برك باه يطلقوا لي البنه. اللي يحب الثوم اللي ما يحبش الثوم ماشي شرطه. نديروهم اول حاجة يتحمروا لنا في المقله، باه ديك المقله نخدم داك البنه كامل تاع الدجاج اللي راهي تقعد في المقله. هنا غطيتهم باه ما راكم عارفين الدجاج كيفاه يولي واسي يطرطش في الزيت، surtout برك ديك ال cuisinière تولي مسكينه عجب. وانا الحاجة اللي تكرهني هي غسل تاع ال cuisinière من ليدام، كي طيب ونعاود نغسلها نديرلها رغوه normal، بصح كي يكونوا ليدام لازم نغسلها très très bien، sinon على بالكم باللي الزيت كي تلصق في دوك الريسان كيفاه تولي. هنا تشوفوا بعد ما واسات لي هكذا، نخلو ديك المقله هكذا نخدمو فيها la crème au fromage، باه نديرو فوق يعني فوق les cuisses تاعنا، ندخلوهم للكوشه. نكون هنا ومن بعد واش ديروا البنات، انا نسيت ما درتش فنجان ما يكون يغلي ولا نص كاس. نقوا البطاطا تاعكم ما تغلوهاش في الماء ابدا، la purée تغلوها في الماء، نصيحة. La purée تاعكم دائما فوروها. هنا بعد ما فارت لي تفور لكم très très bien، ديروا لها مغرف مارغرين ومغرف فرماج، واللي عنده فرماج يدير بزيادة، انا نحبها بالفرماج، كان عندي قليل خدمت به la crème au fromage. خدمت به la crème au fromage. انا استعملت الحليب لويا. اول حاجة ما نديروا لها ولا قطرة ماء، لازم تميكسوها très très bien، ماشي تميكسوها عفوا، تواسوها بال batteur très très bien، من الاحسن بال batteur، حتى كي تواسي لكم ديك البطاطا تنتحل. بداو ضيفوا في الحليب حتى نتوما تحوسوا القوام اللي تحبسوا عند القوام اللي تحوسوا عليه. قلت لكم دي الاخرى تاعكم la purée تجي كريميه كيما راكم تشوفوا، كي راني نباتي فيها تقول راني نطلع في la crème fraîche، تجي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. انا يعني حبست عندك القوام اللي حوست عليه. في المقله تاعي نقصت الزيت، ما خليتش ديك الليدام كامل، راه كي يولي يغلي تطلع هذيك البنه كامل تاع الدجاج هذاك اللي كان لاصق تاع التحمر، يطلق لنا في ذاك الماء. من بعد نضيفو، ما كان ni maïzena ni والو. اللي عنده la moutarde هنا من الاحسن يدير la moutarde. هنا درت الفرماج ومن بعد زدت ضفت شوية فرماج، كان عندي الفرماج قليل، ومن بعد ضفت له عاونته بال fromage rouge، كان عندي fromage rouge استعملت ايدام، كانت عندي كمية هذه ضفتها. واللي عنده la moutarde يدير مغرف صغيرة تاع la moutarde، ما تكثروش. اللي يحب الثوم، بنة الثوم في la crème au fromage يخليها، ما يحبوش ينحي. voilà، من بعد تضيفوا له قيس 2 مغارف ولا 3 مغارف تاع حليب. voilà، انا دوك نزيد هنايا كيما راكم تشوفوا الحليب، ضفت la purée. الحليب تاعكم لازم يكون سخون، ما ديروش بارد على البطاطا راهي تقرسلكم، لازم يكون سخون. كي تكونوا تباتوا في البطاطا ضيفوه. هنا طفيت عليها خليتها بعد ما وساو لي تحمر لي les cuisses تاوعي، تحمروا لي، نحي لهم كامل ذاك الخيط ونوجدهم في طبق التقديم ونوريهم لكم. voilà، هنايا كيما راكم تشوفوا قطعتهم، لازم تخلوا les cuisses تاعكم يبردوا sinon يتفتوا لكم كامل كي تكونوا تقطعوا فيهم. la crème au fromage واش نقول لكم جات بزاف بنينه. هذه هي وصفتنا تاع نهار اليوم اللي كانت عبارة عن purée ب les cuisses farcies بال fromage. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. ما بقى لي غير نقول لكم مع وصفه اخرى ان شاء الله، وفي امان الله.